أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. بارك الله بارك الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد الذين إذا أصابتهم مصيبة الله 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 قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن ومن تطوع خيرا فإن الله صدق الله العظيم.